أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا إلى الملة الهنيفية وأنهلنا من حمية قوله تعالى ولقد كرمنا بني آدم كوسات سنية، وعلنا من نقداه خصوص قوله تعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس سائغة هنية، وشرفنا بحبيبه المصطفى من الجبلة البشرية محمد المبعوث بالدين الحق المؤيد بالآيات الباهرات العلية. فسبحان من شيد أركان دينه بالنبي وصحابه الذين وصفهم بقوله تعالى محمد رسول الله والذين معه وشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وفضل من صحابه المجاهدين وذلك قوله تعالى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. وفضل منهم الشهداء البدريين الذين بذلوا نفوسهم الزكية وشرفهم وجعل في قراءة أسمائهم والتوسل بهم فوائد جلية. رضي الله عنهم ونفعنا بهم في الدارين ببركتهم العلية. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي. الحمد للرحمن بار البرية على ما هدانا ملة خير ملتي وكرمنا فضلا علينا بأحمد نبي الهدى ماحي الردى والرزية صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية رسول دعا الكفار للحق فالأولى قفوه اهتدوا والفوز نالوا بجملتي ومن مانعوا منه فأردوا وأهلكوا بأنواع تعذيب وأصناف نقمتي صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية وأيده بالمعجزات وبالعلا
هم شيدوا دين الإله بنصرتي وجادوا بأموال وباعوا نفوسهم لدين الهدى في كل موطن غزوتي صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية وشرف منهم أهل بدر إلى هنا بأنواع آلاء وأعلى مزيتي وفي مدحهم جاء الكتاب وسنة كفاهم لهم نص الكتاب وسنتي صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية وصلى على الهادي وآل وصحبه صلاة مع التسليم رب البرية صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية. قال الله سبحانه وتعالى ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. قال علماء السير رحمهم الله إن شهداء بدر لم يقتلوا منهم إلا 14 والباقون ومأجورون مثلهم فكانوا كلهم مصداق هذه الآية الشريفة بالأحاديث الواضحة والحجج القاطعة. وأما عددهم ف13 أو 14 أو 15 و300 أو 363 على أقوال. وأما مناقبهم فكثيرة بل نورد نبذة منها رجاء أن ينزل الله علينا من بركاتهم وأن يصب علينا ينابيع نفحاتهم. فمنها ما روى بعضهم أنه خرج يريد الحج إلى بيت الله الحرام فكتب أسماء أهل بدر رضي الله عنهم في قرطاس وجعله في أسقفة الباب فجاءت اللصوص إلى بيته ليأخذوا ما فيه. فلما صعدوا إلى السطح سمعوا حديثا وكعكعة السلاح فرجعوا وأتوا الليلة الثانية والثالثة فسمعوا مثل ذلك فتعجبوا وانكفوا حتى جاء الرجل من الحج فجاء رئيس اللصوص وقال له سألتك بالله أن تخبرني ما صنعت في بيتك من التحفظات. قال ما صنعت في بيتي شيئا غير أني كتبت قوله تعالى ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وكتبت أسماء أهل بدر فهذا ما جعلت في داري. فقال اللص كفاني ذلك والحمد لله رب العالمين. رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي رضي الله عن أهل البدر
رضي الله عن شهدائي رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي رضا ربي عن ساداتنا الكبرى من شهداء أرض بدر عد رمل ثرى هم جند فضل وإحسان ومكرمة هم شيدوا ملة المختار من مضرى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم شموس دين الهدى بدور ملتنا يا حبذا القوم حقا ما لهم نظرا هم شجع القلب في حرب ومعركة فهود حتف على الكفار والأمراء مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دانت لديهم رقاب الكفر واضطربت لصولة منهم الأبطال والبصراء وسل حنينا وسل بدرا وسل أحدا أنواع تعذيبهم والحتف كيف جرى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هم الرجال بلا هم الجبال بلا كالدهر في همة بل سعادة كبرى أكرم بهم فتية تمت فضائلهم وعم آلاؤهم للحق دون مراء مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فنسأل الله خلاق الأنام بهم والسيد المصطفى أن يقضي الوطرا وأن ينجي من كل البلاء ومن الآفات في الدين والدنيا ومن سقرا ثم الصلاة على هذا النبي وآله والصحابة ما بدر السماء سرى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
وحكي عن زيد بن عقيل رحمه الله تعالى أنه قال انقطعت طريق بأرض الغرب في بعض السنين من سباع ضاربة ولصوص فما يخطو أحد من هذه الطريق إلا هلك ولو كان في عدد كثير. فبينما نحن جلوس في بعض الأيام إذ أقبل رجل منها ومعه تجارة عظيمة وليس معه أحد غير عبده وهو يحرك شفتيه كالذي يتلو بعض أسماء. فتلقيناه وقلنا إن لهذا الرجل شأنا عظيما ونظرنا خلفه فلم نر غير عبده. فقال له والدي سبحان الله كيف سلمت بتجارة وأنت وحدك هذه الطريق مقطوعة منذ سنين من اللصوص والسباع. فقال إني دخلت هذه الطريق بجيش دخل به رسول الله صلى الله عليه وسلم ولقي به أعداءه ونصره الله. فقال له والدي أي جيش أدركت من الصحابة؟ قال أدركت أهل بدر رضي الله عنهم وأدخلتهم معي في هذه الطريق المخوفة فما كنت أخاف لصا ولا سبغا. فقال له والدي سألتك بالله أن تكشف لي عن قصتك. فقال له اعلم رحمك الله إني كنت كبير قوم لصوص نقطع الطريق ولا تمر بنا قافلة إلا نهبناها ولا تجارة إلا أخذناها. فبينما نحن جلوس في ليلة من الليالي إذ جاءت جواسيسنا وأخبرونا أن فلانا التاجر خرج بتجارة عظيمة وما معه إلا 15 رجلا. فلما سمعنا ذلك حملنا عليهم فقتلنا من أصحابه 10 رجال. ثم أقبل علينا التاجر فقال يا هؤلاء ما حاجتكم وما تريدون؟ فقلنا نريد أن نأخذ هذه التجارة فأنج بمن بقي معك من أصحابك. قال وكيف تقدرون علي ومعي أهل بدر؟ فقلنا نحن لا نعرف أهل بدر. فقال الله أكبر. ثم أخذ يتلو في أسماء لا نعرفها فأخذنا الرعب عند تلاوتها وانهزمنا وخرجت علينا ريح شديدة وسمعنا دكدكة وكعكعة السلاح واشتباك الرماح وقائل يقول استقبلوا أهل بدر بصبر جميل. فنظرت رجالا أي رجال كالإقبال على خيول تسبق الريح فاحتاطوا بنا. فلما أعينت ذلك بادرت إلى صاحب التجارة فقلت أنا بالله وبك. فقال تب إلى الله عن هذه الفعال. فتبت على يديه وقد قتل من أصحابي بعدة من قتل من أصحابي. ثم أني لما أردت الانصراف عنه سألته أن يعلمني أسماء أهل بدر رضي الله عنهم فعلمنيها. فمنذ عرفتها لم أحتج إلى خفارة أحد من الخلق لا في البر ولا في البحر وبها جئت من هذه الطريق كما رأيتني. فكل من رآني من لص أو سبع حاد عن طريقي فلله الحمد. رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي. نفحات رب العرش حقا تكثر في موضع أسماء بدر تذكر بركاتهم وعطاؤهم وسماحة تترى ومنحتهم تضيء وتظهر. يا رب صل على النبي محمد
منجي الخلائق من جهنم في غدي أسماؤهم كهف الورى وسلامة من كل داهية ومما يقدر كم من خوارق عادة وعجائب من عند ذكرهم تجيء وتصدر يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي فلهم كمالات العلا وكرامة ومناقب تالله لا تحصر يا ذاكري أسمائهم وثنائهم فزتم بخيرات ونعم تعزر يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي يا حاضرون توسلوا وتشفعوا بعلائهم في كل شيء تغفروا يا رب يا رحماننا نتوسل بالمصطفى وبجاههم نستنصر يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي أوزع لنشكر نعمة أنعمتها فضلا علينا أنت رب أكبر وابذل وزد علما ووفقنا على عمل ولا تشغل بغيرك تهجر يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي وادفع جميع مضرة وملمة وأنل جميع مقاصدي يستحضر صلى الله على النبي وآله ما دار من ريح وبدر يظهر يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي قال الشيخ ابن حجر العسقلاني رحمه الله إنه أسر بن عم لي في بلاد المشركين فطلب الروم في فدائه مالا كثيرا فلم نطق إعطاءه فأرسلنا إليه أسماء أهل بدر رضي الله عنهم في قرطاس وأوصيناه بحفظها والتوسل بهم فأطلقه الله من غير فداء فلما قدم علينا سألناه عن ذلك قال لما وصلت إلي تلك الورقة التي فيها الأسماء فعلت فيها كما أوصيتني فاستشاموني فصاروا يتبايعونني وكان كل من اشتراني تصيبه مصيبة فنقصت في الثمن حتى باعوني ب7 دنانير فما مضى على من اشتراني بذلك إلا 3 أيام حتى أصيب بعظم مصيبة فأخذ يعذني بأنواع العذاب ويقول لي أنت ساعد
ساحر وأنا لا أبيعك بل أتقرب بقتلك للصليب. فما لبث إلا قليلا رمحته دابته فهشمت وجهه ومات من حينه. فأخذني ابنه يعذبني بأنواع العذاب واشتهر خبري بين الناس فقالوا له أخرج هذا الأسير من بلدتنا فأبى إلا قتلي. فما مضى إلا 3 أيام حتى جاءهم خبر أن سفينة الملك قد ضاعت وكان فيها ابنه ومال كثير. فلما بلغ ذلك الخبر إلى الروم أتوا الملك وأخبروه بجميع ما كان من شأني وقالوا له متى مكث هذا المسلم في أرضنا هلكنا ونحن لا نشك أنه من أولاد الأنبياء. فأرسل إلي الملك وأطلقني وأعطاني 100 دينار وجهزني إلى بلادي فهذا سبب خلاصي من الأسر. خلصنا الله بهم من نسر الذنوب والخطايا. رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي. نسيم تحية المولى العالي على أصحاب طه الأبطاح خصوصا أهل بدر من كرام خيار من ذوي الفضل الجلي. مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي هم الأبرار أعلام هداة نفوسهم فدوها للنبي. فسبحان الإله وقد براهم وأولاهم در المجد السني. مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي حووا عزا وفضلا ذا كمالي بصحبة خاتم الرسل الباهي وزول الله غزوات وأعلوا ببدر كلمة الله العلي. مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي سورة شهداء أهل بير علاة أهل إكرام حفي. فكم فرج تجيء إذا توسل بهم والفتح في حال سني. مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي بهم نرجو الإله لكشف ضري
ونيل مطالب القلب الشجي صلاة الله دائمة تفوح على طه النبي الهاشمي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي وآل وصحابة ما توسل بأهل البدر ذو خوف عالي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي. وذكر الشيخ الدراني رحمه الله أنه سمع من مشايخ الحديث أن الدعاء مستجاب عند ذكر أسماء أهل بدر رضي الله عنهم، وقال مجرب وقال غيره إن كثير من الأولياء لم تحصل له الولاية إلا بقراءة أسمائهم والتوسل بهم، فنسأل الله سبحانه وتعالى بنبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدنا أبي بكر رضي الله عنه وسيدنا عمر رضي الله عنه وسيدنا عثمان رضي الله عنه وسيدنا علي رضي الله عنه وسيدنا طلحة رضي الله عنه وسيدنا زبير رضي الله عنه وسيدنا عبد الرحمن رضي الله عنه وسيدنا سعد رضي الله عنه وسيدنا سعيد رضي الله عنه وسيدنا أبي عبيدة رضي الله عنه وسيدنا الأخنس رضي الله عنه وسيدنا الأرقم رضي الله عنه وسيدنا أنس رضي الله عنه وسيدنا إياس رضي الله عنه وسيدنا أنيس رضي الله عنه وسيدنا إياس رضي الله عنه وسيدنا أنس رضي الله عنه وسيدنا أبي رضي الله عنه وسيدنا أسعد رضي الله عنه وسيدنا أوس رضي الله عنه وسيدنا أوس رضي الله عنه وسيدنا بلال رضي الله عنه وسيدنا بجير رضي الله عنه وسيدنا بحاث رضي الله عنه وسيدنا بسبسة رضي الله عنه وسيدنا البراء رضي الله عنه وسيدنا بشير رضي الله عنه وسيدنا بشر رضي الله عنه وسيدنا تميم رضي الله عنه وسيدنا تميم رضي الله عنه وسيدنا تميم رضي الله عنه وسيدنا ثقف رضي الله عنه وسيدنا ثعلبة رضي الله عنه وسيدنا ثابت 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 رضي الله عنه وسيدنا ثعلبة رضي الله عنه وسيدنا ثعلبة رضي الله عنه وسيدنا جابر رضي الله عنه وسيدنا جابر رضي الله عنه وسيدنا جبير رضي الله عنه وسيدنا جابر رضي الله عنه وسيدنا جبار رضي الله عنه وسيدنا حمزة رضي الله عنه وسيدنا حاطب رضي الله عنه وسيدنا حاطب رضي الله عنه وسيدنا حسين رضي الله عنه وسيدنا حارث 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 رضي الله عنه وسيدنا الحارث رضي الله عنه وسيدنا الحارث رضي الله عنه وسيدنا حارثة رضي الله عنه وسيدنا حارثة رضي الله عنه وسيدنا الحارث رضي الله عنه وسيدنا الحارث رضي الله عنه وسيدنا الحارث رضي الله عنه وسيدنا حريث رضي الله عنه وسيدنا الحباب رضي الله عنه وسيدنا حبيب رضي الله عنه وسيدنا حرام رضي الله عنه وسيدنا حمزة رضي الله عنهم عليهم رضاء والعطايا ورحمة ونعم وآلاء من الحق تسرع
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية وسيدنا خالد رضي الله عنه وسيدنا خباب رضي الله عنه وسيدنا خباب رضي الله عنه وسيدنا خنيس رضي الله عنه وسيدنا خريم رضي الله عنه وسيدنا خولي رضي الله عنه وسيدنا خوات رضي الله عنه وسيدنا خداش رضي الله عنه وسيدنا خراش رضي الله عنه وسيدنا خارجة رضي الله عنه وسيدنا خلاد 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 رضي الله عنه وسيدنا خالد رضي الله عنه وسيدنا خليد رضي الله عنه وسيدنا خليفة رضي الله عنه وسيدنا خبيب رضي الله عنه وسيدنا ذي الشمالين رضي الله عنه وسيدنا ذكوان رضي الله عنه وسيدنا ربيعة رضي الله عنه وسيدنا ربعي رضي الله عنه وسيدنا رفاعة رضي الله عنه وسيدنا رافع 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 رضي الله عنه وسيدنا رفاعة رضي الله عنه وسيدنا رفاعة رضي الله عنه وسيدنا رفاعة رضي الله عنه وسيدنا راشد رضي الله عنه وسيدنا ربيع رضي الله عنه وسيدنا رخيرة رضي الله عنه وسيدنا زيد رضي الله عنه وسيدنا زيد رضي الله عنه وسيدنا زيد رضي الله عنه وسيدنا زياد رضي الله عنه وسيدنا زياد رضي الله عنه وسيدنا زياد رضي الله عنه وسيدنا زيد رضي الله عنه وسيدنا زيد رضي الله عنه وسيدنا زيد رضي الله عنه وسيدنا سائب رضي الله عنه وسيدنا سالم رضي الله عنه وسيدنا سبرة رضي الله عنه وسيدنا سنان رضي الله عنه وسيدنا سهيل رضي الله عنه وسيدنا سويبة رضي الله عنه وسيدنا سعد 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 رضي الله عنه وسيدنا سلمة رضي الله عنه وسيدنا سلمة رضي الله عنه وسيدنا سلمة رضي الله عنه وسيدنا سالم رضي الله عنه وسيدنا سهل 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 رضي الله عنه وسيدنا سهيل رضي الله عنه وسيدنا سعد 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 رضي الله عنه وسيدنا سماك رضي الله عنه وسيدنا سفيان رضي الله عنه وسيدنا سراقة رضي الله عنه وسيدنا سراقة رضي الله عنه وسيدنا سليم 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 رضي الله عنه وسيدنا سليط رضي الله عنه وسيدنا سنان رضي الله عنه وسيدنا سواد رضي الله عنه وسيدنا سواد رضي الله عنه وسيدنا شجاع رضي الله عنه وسيدنا شماس رضي الله عنه وسيدنا شريك رضي الله عنه وسيدنا صفوان رضي الله عنه وسيدنا سهيب رضي الله عنه وسيدنا صبيح رضي الله عنه وسيدنا صيفي رضي الله عنه وسيدنا الضحاك رضي الله عنه وسيدنا الضحاك رضي الله عنه وسيدنا ضمرة رضي الله عنه وسيدنا طليب رضي الله عنه وسيدنا طفيل رضي الله عنه وسيدنا الطفيل رضي الله عنه وسيدنا الطفيل رضي الله عنه وسيدنا ظهير رضي الله عنهم عليهم ثناء والهناء وعزة ونور وأضواء تضيء وتلمع
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية وسيدنا عاقل رضي الله عنه وسيدنا عبيدة رضي الله عنه وسيدنا عمير رضي الله عنه وسيدنا عمير رضي الله عنه وسيدنا عبد الله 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 رضي الله عنه وسيدنا عياض رضي الله عنه وسيدنا عثمان رضي الله عنه وسيدنا عقبة رضي الله عنه وسيدنا عقبة رضي الله عنه وسيدنا عكاشة رضي الله عنه وسيدنا عامر رضي الله عنه وسيدنا عامر رضي الله عنه وسيدنا عامر رضي الله عنه وسيدنا عمار رضي الله عنه وسيدنا عمرو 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 رضي الله عنه وسيدنا عامر رضي الله عنه وسيدنا عمارة رضي الله عنه وسيدنا عويم رضي الله عنه وسيدنا عباد رضي الله عنه وسيدنا عبيد رضي الله عنه وسيدنا عبيد رضي الله عنه وسيدنا عبيد رضي الله عنه وسيدنا عبد الرحمن رضي الله عنه وسيدنا عبد الله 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 رضي الله عنه وسيدنا عاصم رضي الله عنه وسيدنا عاصم رضي الله عنه وسيدنا عاصم رضي الله عنه وسيدنا عوف رضي الله عنه وسيدنا عمير رضي الله عنه وسيدنا عمير رضي الله عنه وسيدنا عمير رضي الله عنه وسيدنا عمارة رضي الله عنه وسيدنا عبيد رضي الله عنه وسيدنا عبد ربه رضي الله عنه وسيدنا عبدة رضي الله عنه وسيدنا عبد الله رضي الله عنه وسيدنا عبد الله رضي الله عنه وسيدنا عمرو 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 رضي الله عنه وسيدنا عامر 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 رضي الله عنه وسيدنا عائذ رضي الله عنه وسيدنا عاصم رضي الله عنه وسيدنا عصمة رضي الله عنه وسيدنا عصيمة رضي الله عنه وسيدنا عبس رضي الله عنه وسيدنا عباد رضي الله عنه وسيدنا عبادة رضي الله عنه وسيدنا عبد الله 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 رضي الله عنه وسيدنا عتبان رضي الله عنه وسيدنا عتبة رضي الله عنه وسيدنا عتبة رضي الله عنه وسيدنا عتبة رضي الله عنه وسيدنا عقبة رضي الله عنه وسيدنا عقبة رضي الله عنه وسيدنا العجلان رضي الله عنه وسيدنا عدي رضي الله عنه وسيدنا عطية رضي الله عنه عليهم سرور والفخار وتحفة وجود وإحسان تزيد وترفع صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية
وبسيدنا والنام رضي الله عنه وسيدنا الفاكه رضي الله عنه وسيدنا فروة رضي الله عنه وسيدنا قدامة رضي الله عنه وسيدنا قتادة رضي الله عنه وسيدنا قطبة رضي الله عنه وسيدنا قيس رضي الله عنه وسيدنا قيس رضي الله عنه وسيدنا قيس رضي الله عنه وسيدنا كعب رضي الله عنه وسيدنا كعب رضي الله عنه وسيدنا لبدة رضي الله عنه وسيدنا مهجع رضي الله عنه وسيدنا مالك رضي الله عنه وسيدنا مالك رضي الله عنه وسيدنا مدلاج رضي الله عنه وسيدنا مصعب رضي الله عنه وسيدنا معمر رضي الله عنه وسيدنا مرثد رضي الله عنه وسيدنا المقداد رضي الله عنه وسيدنا مصطح رضي الله عنه وسيدنا مسعود رضي الله عنه وسيدنا محرز رضي الله عنه وسيدنا معتب رضي الله عنه وسيدنا معين رضي الله عنه وسيدنا مبشر رضي الله عنه وسيدنا محمد رضي الله عنه وسيدنا المنذر رضي الله عنه وسيدنا المنذر رضي الله عنه وسيدنا مالك رضي الله عنه وسيدنا مالك رضي الله عنه وسيدنا معين رضي الله عنه وسيدنا معتب رضي الله عنه وسيدنا معتب رضي الله عنه وسيدنا مسعود رضي الله عنه وسيدنا معبد رضي الله عنه وسيدنا معبد رضي الله عنه وسيدنا معاذ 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 رضي الله عنه وسيدنا مالك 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 رضي الله عنه وسيدنا مسعود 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 رضي الله عنه وسيدنا المجذر رضي الله عنه وسيدنا معبد رضي الله عنه وسيدنا معبد رضي الله عنه وسيدنا معقل رضي الله عنه وسيدنا المنذر رضي الله عنه وسيدنا محرر رضي الله عنه وسيدنا مليل رضي الله عنه وسيدنا نضر رضي الله عنه وسيدنا نعمان رضي الله عنه وسيدنا النعمان رضي الله عنه وسيدنا النعمان رضي الله عنه وسيدنا النعمان رضي الله عنه وسيدنا نعمان رضي الله عنه وسيدنا نعمان رضي الله عنه وسيدنا نعمان رضي الله عنه وسيدنا نعيمان رضي الله عنه وسيدنا نوفل رضي الله عنه عليهم تحيات وفوز ومنة وفضل وإكرام تحف وتسطع صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية وسيدنا واقد رضي الله عنه وسيدنا وهب رضي الله عنه وسيدنا وهب رضي الله عنه وسيدنا وديعة رضي الله عنه وسيدنا ودقة رضي الله عنه وسيدنا هانئ رضي الله عنه وسيدنا هبيل رضي الله عنه وسيدنا هلال رضي الله عنه وسيدنا يزيد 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 رضي الله عنه وسيدنا أبي سنان رضي الله عنه وسيدنا أبي مرثد رضي الله عنه وسيدنا أبي مخشي رضي الله عنه وسيدنا أبي كبشة رضي الله عنه وسيدنا أبي سلمة رضي الله عنه وسيدنا أبي سبرة رضي الله عنه وسيدنا أبي حذيفة رضي الله عنه وسيدنا أبي عقيل رضي الله عنه وسيدنا أبي عبس رضي الله عنه وسيدنا أبي الهيثم رضي الله عنه وسيدنا أبي مليل رضي الله عنه وسيدنا أبي لبابة رضي الله عنه وسيدنا أبي حنة رضي الله عنه وسيدنا أبي حبة رضي الله عنه وسيدنا أبي ضياح رضي الله عنه
وسيدنا أبي شيخ رضي الله عنه وسيدنا أبي دجانة رضي الله عنه وسيدنا أبي طلحة رضي الله عنه وسيدنا أبي الأعور رضي الله عنه وسيدنا أبي أيوب رضي الله عنه وسيدنا أبي حبيب رضي الله عنه وسيدنا أبي قيس رضي الله عنه وسيدنا أبي خلاد رضي الله عنه وسيدنا أبي خارجة رضي الله عنه وسيدنا أبي سرمة رضي الله عنه وسيدنا أبي خزيمة رضي الله عنه وسيدنا أبي قتادة رضي الله عنه وسيدنا أبي داود رضي الله عنه وسيدنا أبي سليط رضي الله عنه وسيدنا أبي حسن رضي الله عنه وسيدنا أبي اليسر رضي الله عنه وسيدنا أبي اليسر رضي الله عنه وسيدنا أبي مسعود رضي الله عنه عليهم السلام والهدايا وبهجته بلا أما دام الشمس تجري وتطلع صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية وبسائر الصحابة أجمعين رضوان الله تعالى عنهم من تحفظنا من جميع البلايا والشرور وأن تورثنا بقضاء حاجاتنا الفرح والسرور وأن تجعلنا من عبادك الصالحين يوم القضاء والنشور وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله وأهل البدر يا الله إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي نجنا واكشف جميع أذية وصرف مكائد العدا والطوف بأهل البدر يا الله إلهي نفس الكربا عن العاصين والعطبا وكل بلية ووبا بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله فكم من حمية حصلت
وكم من ذلة فصلت وكم من نعمة وصلت بأهل البدر يا الله وكم أغنيت ذا العسر وكم أوليت ذا الفقر وكم عافيت ذا الوزر بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله لقد ضاقت على القلب جميع الأرض مع رحبي فأنج من البلاء الصعب بأهل البدر يا الله أتينا طالب الرفد وجل الخير والسعد فوسع منحة الأيدي بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله فلا تردد مع الخيبة بل اجعلنا على الطيبة أيا ذا العز والهيبة بأهل البدر يا الله وإن تردد فمناتي لنيل جميع حاجاتي أيا جال الملمات بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي اغفر وأكرمنا بنيل مطالب منا ودفع مساءة عنا بأهل البدر يا الله إلهي أنت ذو لطف وذو فضل وذو عطف وكم من كربة تنفي بأهل البدر يا الله وصل على النبي البري بلا حد ولا حصر وآل سادة غري وأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله آمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والبليات وتسلمنا بها من جميع الأسقام والآفات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتغفر لنا بها جميع الخطيئات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وترفع
وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نتوسل إليك باسمك العظيم وبجاه نبيك الكريم وبالشهداء البدريين وبسائر الصحابة أجمعين أن تكفر عنا الذنوب وتستر العيوب وتحسن الأخلاق وتوسع الأرزاق وتشفي الأسقام وتعافي الآلام، وأن تدفع عنا وعن أهل بلدنا وبيتنا هذا السم الناقع والداء القامع والوباء القاطع إنك مجيب سامع، وأن تصرف عنا الطاعون. اللهم نبر بالعلم قلوبنا واستعمل بطاعتك أبداننا وخلص من الفتن أسرارنا واشغل بالاعتبار أفكارنا. اللهم اغفر لنا ما سلف من ذنوبنا وعصمنا فيما بقي من أعمارنا. اللهم لا تؤاخذنا بسوء أفعالنا ولا تهلكنا بخطايانا. اللهم إنا نسألك أن تعيذنا من عذاب القبر وتؤمننا من الفزع الأكبر وتنجينا عن دار البوار وتسكننا الفردوس من دار القرار بحق سيدنا محمد وآله الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين.